اذا راح نديرو. السلام عليكم ورحمة الله، دائما مع وصفات نجاة. راح نديرو غريبيه. انا درت، نبداو بالمقادير على بركة الله. كنت وضعت عندي 250 غرام من المارغرين، عندي نصف صافي 125 غرام، 125 غرام من السمن مدينه، وعندي 125 deuxième، عندي زيت. اذا هذا المجموعة تاع ليدام عبارة عن 500 غرام. درت العبر تاع 500 غرام سكر، وضعت كمية من الكاوكاو، وعندي la vanille، وعندي كيلو فرينه. في هذا العبر راح ندير كيلو فرينه. نوجد العجينة ونتلاقاو. اذا ضفت نص خميره كيميائية، ضفت لهذا الخليط نص خميره كيميائية. اذا هذا هو القوام اللي تحصلت عليه كما راكم تشاهدوا، عجينه ما طرية ما يابسة. ها عجينه ما طرية ما يابسة كما راكم تشاهدوا، لكل 500 غرام، لكل 500 غرام من العبر تاع ليدام الحين نضيفو له كيلو فرين. برك ملاحظة، كاين الفرينة اللي تشرب وكاين الفرينة اللي ما تشربش. اذا خاصكم تقدروا تزيدوا غير كمشه، انا ما خصتنيش، اكتفيت بهذا القدر تاع كيلو. اذا رايح نديروا الشكل تاعنا ثاني كذلك حوالي 30 غرام. نخلوها كذلك دائما ترتاح. نديروا الشكل تاعنا كذلك يرتاح، يضرب شوية هوا، ومن بعد نطيبوها. تشوفوها في صحن التقديم باذن الله. اذا هذه هي الغريبيه تاعنا، هذا هو الشكل اللي تحصلنا عليه. انا كنت درتها في الطابع، درك نديرها خليها يضربها شوية هوا، ونديرها في البلاطو ونديرها طيب. اذا هذه هي الغريبيه تاعنا بعد ما درتها في البلاطو كما راكم تشاهدوا. هذه هي الغريبيه تاعنا، راح نديروها طيب بعد ما ريحت. كنا وضعنا الغريبيه تاعنا طيب، ومن بعد نشوفوها كي طيب. اذا هذه هي النتيجة اللي تحصلت عليها. كنت وضعتها في porte-manger فما تيبسليش كما راكم تشاهدوا، خرجت روعه. هذه هي النتيجة تاعنا.